البلد ديال الكراغله ديال 1.5 مليون لقيط، اش كيديروا من بعد ما ضربوا جميع الاوراق ديالهم وخسروا الملايير الممليره على البوليزاريو؟ اش كيديروا دابا الاخوان؟ جايبين العسكر المبردع ديالهم للحدود المغربية استفزازا للمغاربة. لكن المغرب التكنولوجيا والتقدم ديالو كيراقب من بعيد على التحركات ديالهم، يحطوا رجل في الارض المغربية. فكنوعدكم الاخوان باللي انه غادي نسترجعوا الصحراء الشرقية ان شاء الله، لانه اللي كيتكلم وكيهضر بزاف هذا الشيء هذا كله راه ما في يديه والو. المغرب ما كيتكلمش، الدق والسكات، لانه الاحتلال ما عمرو كيطول. الجزائر دولة محتلة للصحراء الشرقية المغربية، محيده من الاراضي. المهم شغلهم هذوك لتونس وليبيا وداك الشيء، هما خصهم يدبروا راسهم. حنا خصنا نسترجعوا الصحراء الشرقية هذه اللحظة هذه اللي هما كيستفزوا رجل وحده يحطوها في المغرب، غترجع لنا الصحراء الشرقية ان شاء الله باذن الله من الكبرانات. وغير ما بغاوش يتفكروا شحال المغرب شد دمهم وعطاهم العصا، يبداو عاوتاني بحال عقلتو، حقرونا المراركه حقرونا المراركه. سميتكم رجال دخلوا، ماشي استفزاز، دخلوا. السلام عليكم الاخوان، بلا شك كتعرفوا معايا هذا السيد هذا بوعلام الصمصال، الكاتب الجزائري الفرنسي اللي تضرب عام السجن في الجزائر وما خرجوه الا بخوف من المانيا وفرنسا عتلقوه، وعنده 70 سنة. اليوم كيخرج لنا بواحد التصريح وكيقول باللي ان الدولة الكراغله والمجانين حيدوا ليه الجنسية ديالهم، ما بقاش عنده الجنسية الجزائرية الكرغوليه، بقات عنده غير الجنسية الفرنسية. انا كنقول من عندي انا الماء والشطابه تلقى على البحر، اش غدير بها؟ والسبب علاش حيدوا ليه الجنسية؟ سمع معايا السبب علاش، لانه خرج، هو اللي خرج بالتدوينه هذيك سبحان الله البارح ولا البارح، انه خرج في واحد الاعلام الفرنسي وقال بلي ان الصحراء الشرقية مغربية، وبلي ان الجزائر الاراضي اللي عندها راه غير اقتطعتها وخداتها من الاستعمار الفرنسي، ولم تكن هناك اي دولة قبل من 1960 اسمها الجزائر. شدوا السيد مسكين عنده 70 سنة وعطوه عام ديال السجن. شوف الدولة الكراغله، دوره السبيطار الحماق ولاد الحرام من فعايلهم، يخافوا ما يحشموا ملي جاو الحدود ديال المغرب. جاو ها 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 ملي طلق المغرب جوج قرطاسات بالك هربوا بحال الفيران، بحال ولاد الكلاب هربوا. والله كنطالب هاد الصحراء هادي رجعوها، الصحراء الشرقية كما كيقول الله سبحانه وتعالى فان دخلتم فانكم غالبون. وغير دخلوا حيدوا الصحراء، حيدوا الصحراء ما في يديهم والو. انت ما نمشيو حتى للسعودية. كيف السعودية؟ قلتي غنمشيو نديرو عمره في السعودية. وبلا ما نمشيو للسعودية. علاش؟ ولات غا في الجزائر. ومالك اصاحبي العمرة ولات حدانا. صح. واش مشيتي للسعودية؟ او كيفاش هاد ال plan هذا؟ ما بخباركش؟ لا ولا عندهم كعبه، راه ديت الناس كيطوفوا تما. راه التبون بدا ذبح لهم شي حمار تما كاين ويدفنوا في ديك دفنوا لهم في ديك الكعبة وجالسين الناس كيطوفوا تما.